عليكم مشاهدينا الكرام في هذا العدد الجديد من حصتكم داء ودواء. مشاهدينا اليوم موضوعنا منحصر حول الكلية. الكلى هي المصفاة الحقيقية في الجسم، وهي التي تخلص الجسم من النواتج الضارة للمخلفات الغذائية الناتجة عن تمثيل البروتينات، والتي تؤدي إلى مخلفات كثيرة، كما أنها تعمل على توازن الأملاح في الجسم وتحافظ على ميزان الماء في الجسم أيضا، وعلى ميزان الحموضة لإفراز ما يزيد من الأحماض. لابد من التذكير أقول قبل الخوض في موضوع التهاب الكلى أن أي التهاب أو عدوى في الكليتين أو ضرر ناتج عن إصابة خارجية يؤدي إلى ندوب في النسيج المرشح، الأمر الذي لا يقتصر ضرره على تخفيض كفاءة الكليتين، بل يتعداه إلى الوصول إلى القصور الكلوي أحيانا، خاصة بالحالات التي تعاني من التهاب مزمن في الكلى. سيكون نقاشنا اليوم متمحور مشاهدينا عن هذا الموضوع، إلا أنه ومن جانب آخر سنتطرق إلى موضوع جد مهم، وهو عن كل ما هو شامل لزراعة الكلية، إذ تعد زراعة الكلى خيارا عظيما إذا كنت ترغب أن تتمتع كمريض بأفضل جودة ممكنة للحياة. من المهم الإشارة إلى أن الزراعة ليس شفاء لمرض الكلى المزمن، فهو يعد علاجا فقط، حيث ستبقى في حاجة لتناول الأدوية طوال العمر، ولكن زراعة الكلى توفر لكثير من المرضى قدرا أكبر من الاستقلالية، وتسمح لهم بأن يعيشوا حياة أكثر طبيعية. للمزيد في هذا الموضوع نستضيف معنا مشاهدينا الدكتور زياني مولود. مرحبا بك دكتور. مساء الخير. مساء النور. دكتور زياني مولود اختصاصي في أمراض الكلى، رئيس مسرحة الكلى وتصفية الدم بالمركز الاستشفائي بالجامعي لبجاية. دكتور نورتنا اليوم. الله يسلمك، شكرا. نعم، اليوم موضوعنا عن الكلى وعن كل يعني المرض اللي رانا نشوفوه في تفاقم خاصة في الجزائر الآن. في البداية راح نتكلم على نقولوا الإحصائيات ولا العدد إذا راهو في يعني أكيد أنه يكون يطلع ما يكونش يهبط، يعني الحالات لو ستاد اللي لحقت ليها ولا effectivement les cas d'insuffisance rénale chronique en Algérie est augmentation progressive. donc رانا احنا في الجزائر لحد الآن وصلنا إلى 19,000 حالة قصور كلوي، مالادي رينال كرونيك، انسوفيزانس رينال كرونيك. نعطي لك مثال بسيط في مصلحة الكلى وتصفية الدم بالمستشفى الجامعي لبجاية، مستشفى فرانس فانون. احنا عندنا يعني نقدر نقول لك 3 إلى 4 حالات أسبوعيا، 3 حالات إلى 4 حالات جديدة تاع حالة القصور الكلوي، الانسوفيزانس رينال كرونيك. وكلهم يعني في أول الأمر يعني يجوا من لي زورجانس، من الاستعجالات، الحالات الاستعجالية. حنايا سي لو سي اش يعني المركز الجامعي لبجاية، كل المرضى هذوما يجوا لعندنا المركز الاستشفائي الجامعي هذا، يعيطوا لنا من لي زورجانس دونك من مختلف المناطق، ويعني وتقلقنا باسكو راهم كاين حالات كثيره، وكل اسبوع عندنا 3 4 حالات. وين لو سونتر دو دياليز ديجا تاع بجايه الان راه وصل اكثر من 130 مريض، كاين اكثر من 130 مريض مصابين يعني بالقصور الكلوي، l'insuffisance rénale chronique terminale. Ils sont en hémodialyse. في المرحلة الأخيرة تاع هذا المرض. دونك الحالات راهي تزيد من عام لعام. وعندنا مشكل آخر يعني هو نقص المراكز تاع تصفية الدم، نقص مراكز تصفية الدم. ولهذا دونك كل الحالات راهم يجوا عندنا وني ديباسي اون ترافاي 24 sur 24. المصلحة تاع بجاية تاع تصفية الدم تخدم 24 ساعة على 24 ساعة. لي مالاد كرونيك بلوس لي زورجانس تو لي جور. فوالا.
يعني دكتور في البداية يعني شفنا أنه الأمر هو يعني في الحقيقة له خطير. في البداية قبل ما نطلقوا يعني لل العوارض اللي راح يدي لها هذا المرض، يعني وظائف يعني اللي ما يعرفوش، نعرفوا أن الكلية تصفي الدم، تصفي الدم وتنحي كاع لي ديشي دو كور، يعني يروحوا للبول ولا فيسي، ومن تم يعني لو مالاد quand il pisse, donc يبول كي المرض كي يبول، دونك السموم هذو كاع تروح للوغي لا كرياتينين الى اخره. نعم. زيادة على ما قلت دكتور، حضرنا فيتيار مباشرة ننتقل له قراءة لدلال المهوبي، بعدها نعود. مرض الكلى المزمن، المعروف أيضاً باسم المرض الكلوي المزمن، هو الفقدان التدريجي في وظائف الكلى على مدى شهور أو سنوات. أعراض وتدهور وظائف الكلى غير محددة، وقد تشمل الشعور العام بالإعياء والمرور بضعف الشهية. غالباً يتم تشخيص مرض الكلى المزمن نتيجة لفحص الناس المعروف أنهم معرضون لخطر مشاكل في الكلى، مثل مرضى ارتفاع ضغط الدم أو السكري، وهؤلاء ذوي القرابة بشخص مصاب بمرضى الكلى المزمن. قد يتم أيضاً التعرف على مرض الكلى المزمن حين يؤدي إلى مضاعفاته المتعارف عليها، مثل أمراض القلب والأوعية الدموية أو فقر الدم أو التهاب الكيس المحيط بالقلب. يولد الإنسان أحياناً بكلية واحدة، ويحدث هذا لشخص من كل 750 شخص، ويعتبر هذا أمر أكثر شيوعاً في الذكور عنه من الإناث. وأحياناً يتم استئصال إحدى الكليتين جراحياً عند التبرع بالكلى، أو عند وجود مرض شديد بها، أو بعد حادثة أدت إلى إصابة الكلية. وفي هذه الحالات فإن الكلية الواحدة سوف تنمو أسرع وتصل إلى حجم أكبر عنه في حالة وجود الكليتين. ونتيجة لكبر حجم الكلية الوحيدة فإنها تصبح أكثر عرضة للإصابة خلال الرياضات العنيفة التي قد يحدث بها اصطدام شديد بالبطن، مثل كرة القدم والمصارعة. وعلى المدى الطويل فإن الإنسان يمكن أن يعيش بصورة طبيعية بكلية واحدة، ولكن لابد من ملاحظة أنه بعد أعوام كثيرة من الحياة بكلية واحدة فإن نسبة حدوث ارتفاع ضغط الدم هي أكثر منها في الشخص الطبيعي. وإذا ما حصل أي طارئ في هذا الأمر يجب عليه التوجه السريع للقيام بتحاليل البول. فالكلية هي عضو هام من أعضاء الجسم، وهي تخلص الدم وتنقيه من المواد السامة والمواد الضارة الناتجة عن عمليات التمثيل الداخلي، وما يزيد عن حاجة الجسم من الماء والأملاح ومجموعة هذه المواد يسمى البول. فيأتي كل هذا ليكون الجهاز البولي من كليتين توجد كل منها في الجزء العلوي الخلفي من تجويف البطن، ويخرج من كل واحدة منها حالب يتجه إلى الأسفل، وكل حالب ينتهي في المثانة البولية. مشاكل كثيرة هي القصور الكلوي، حصى الكلى، وأمراض كثيرة أخرى. ففي معظم الحالات لا تظهر أعراض حصى الكلى طالما بقيت الحصى خامدة في الكليتين، أو إحداهما إلى غاية زيادة الوجع ووصوله إلى حده ما يستدعي حالة طارئة. عدنا مشاهدينا، وكما شفنا معنا هذا الفيتيار دكتور كان يعني عن الأسباب، عن لا دياليز اللي أنا نشوف فيها دوكا، يعني بارتو أنا نشوفها الناس كامل. يعني حدثنا شوية على المرضى اللي راكم تستقبلوهم نتوما في المستشفيات. جوستومون
دونك قلت لكم اغلبيه المرضى اللي يجونا للمستشفى المركز الجامعي بجايه يجوا في حاله استعجالات. وعلاش؟ باسكو لا مالادي رينال، مرض الكلى est une maladie silencieuse. هذا هو المشكل. المرض تاع الكلى دونك il est silencieux. كوم لو كونسير. exact. exactement. c'est-à-dire المريض ما يقدرش يفيق حتى يوصل يعني لي كومبليكاسيون. c'est-à-dire les complications كيما l'anämie, كيما l'hypocalcémie, كيما l'hyperphosphorémie, les problèmes cardiovasculaires, l'hypertension, ارتفاع ضغط الدم الى اخره. وهذا راجع الى بزاف امور. باسكو مدام لو كان يعني يعني نقوموا بلا بريفونسيون ويكون فيه دي كونسلطاسيون ريغوليير تاع لي مالاد، المرض عمره ما يوصل لهذا المرض يعني لانسوفيسانس رينال كرونيك. يعني ما كاش تتبع، ما كاش تتبع وما كاش لي ديبيستاج. et pourtant je veux vous le dire, le dépistage de la maladie rénale chronique ça coûte 10 dinars. Il suffit qu'un médecin prend une bandelette qu'on appelle un lapstix، يقولوا للمريض هذاك لابستيكس يحطوه في البول، يخرج باللي هذاك المريض راهو مريض ولا مصاب بمرض الكلى وهو بداية المرض. باسكو المريض قبل ما يوصل لو ستاد فينال، لو ستاد تيرمينال دو لانسوفيسانس رينال، راه يجوز بمراحل كثيرة. Le premier stade c'est le stade de la microalbuminurie. انا ولا كان لو مالاد جو لي ديتيكتي بكري، هاد لا مالادي جو لي ديتيكتي بكري، ما راحش يوصل لو ستاد انسوفيسانس رينال كرونيك. ها هو المشكل. تقوموا بالعلاج في هذاك الوقت قبل ما يلحق. كاين تاويل، كاين ادويه تسمح يعني بالعلاج تاع هاد لي مالاد au stade de début de la maladie. Et le diagnostic d'une maladie rénale chronique, قلت لكم ça coûte 10 dinars. Il suffit de prendre une bandelette qu'on appelle un lapstix. تشخيص سهل جدا. Une tension artérielle. يقدر la cause تاع l'insuffisance rénale تجي من l'hypertension. Une hypertension مرض ضغط الدم اللي ما نقومش بالتشخيص ديالو على البكري يقدر يدي للقصور الكلوي، يعني يقدر يدي l'insuffisance rénale. Le diabète. Quand le diabète n'est pas pris en charge correctement et que le diagnostic déjà du diabète n'est pas fait à temps، راح يدي هذاك المريض مباشرة للقصور الكلوي l'insuffisance rénale. دونك يعني ممكن جدا يعني نيفيتيو هذا المرض، هذا l'insuffisance rénale chronique يعني بوسائل بسيطة جدا. نعم. يعني يعني الحاجات الظاهرة اللي تبان عليه الشخص قلت انه ما يبانش، ولكن شنو هي؟ انتم كيفاش تقوموا بالتشخيص؟ مثلا واش يبان عليه؟ ابار ليبرتونسيون ولا لو ديابيت ولا alors الاعراض هادو جوستومون، الاعراض هادو مثلا لاستيني، لا فاتيغ، لانيمي، يقول لك اعضامي يوجعوني اكسيتيرا، هادو خلاص يعني المرض راهو ديجا وصل. هادو سي لي كومبليكاسيون، ليبوكالسيمي، ليبرفوسفوريمي، ليبرباراتيرويدي، لانيمي، هادو ولا وصل لهاد الاعراض هادوما معناها راهو وصل للمرحله تاع المرحله الاخيره تاع هاد المرض. نعم. حنا نعرفوا انه خاصه حنايا هنايا في لا سوسيتي ديالنا ما يتبعوش روحهم من الاول. هذا هو المشكل. زعما لو بيلون جينيرال هذا هو المشكل. قلت لك التشخيص البدائي تاع المرض سهل جدا. قلت لك اون بوندوليت، اون ميكرو البومينوري، انا جي دي مالاد جاو على البكري، on a découvert chez eux une microalbuminurie, on a traité, on a donné des antiprotéiques, ce qu'on appelle les ARA2 et les IEC. راهم قعدوا في le premier stade. Le bilan rénal ديالهم راهو عادي، راهو نورمال. Ça fait 20 ans راهم يتبعوا على هاد لا بروتين في لي زورين والمرض ما مشاش الحمد لله. دونك alors المريض
il a très mal à la tête, il va le pharmacien, il prend du paracétamol, Or que peut-être c'est une hypertension artérielle. On ne peut pas prendre du paracétamol comme des bonbons هكذايا نروح عند الفارماسيان نقول له اعطيني paracétamol parce que راسي يوجعني وخلاص. انه كي يكون عنده غريب ولا هكا يبداهم يروحوا الفارماسيان يجيبوه هذا ما كان. Alors que peut-être c'est une hypertension sévère اللي راهي elle est en train de détruire le rein. Donc وكاين بزاف اسباب هذه الامراض القصور الكلوي. واذا كان ممكن نحكي لك بعض الحالات اللي صارت لنا في المصلحه في لا كونسلطاسيون دو نيفرولوجي مع الاطباء الاخصائيين. Il n'y a pas que loin que la semaine passée, on a hospitalisé une jeune fille, جاتنا لا كونسلطاسيون بعثتها طبيبه من الاستعجالات باسكو جات الاستعجالات على جال كان عندها ان بروبليم دو فاتيغ عيات ولات طاحت باسكو ما قدرتش تمشي اكسيتيرا. كي حكموها في الاستعجالات ما في بجايه داروا لها تحاليل طبيه لقاو عندها دونك اون اوغمونطاسيون دو لا كرياتينين اي اون اوغمونطاسيون دو لوري c'est-à-dire qu'il y a une perturbation de la fonction rénale. هيا عيطوا لنا قال لك هذه عندها مشكل تاع لي غان. عيطوا لنا جات لعندنا وكي درنا التحقيق ديالنا الطبي الانتيغوغاتوار ميديكال لقيناها السبه سيتي كوا. السبه سيت اون جون في qui avait pris un peu de poids et qui voulait faire un régime. Alors qu'est-ce qu'elle a fait ما يجيش في البال هذا السبب. ما يجيش انا خلعت. دونك elle a voulu faire un régime. واش خدات دي تيزان شينواز. كاين بزاف اللي ياخذوا هاد لي دي تيزان شينواز هذوك لي جيلول هذوك اكزاكتومون. وخدات الدواء تاع لا كونستيباسيون باش كرشها تجري وزعما بوغ elle dans sa tête elle va éliminer كاع l'excès de poids. Alors que ça a provoqué chez elle une déshydratation extracellulaire, une insuffisance rénale aiguë fonctionnelle. Pour vous dire, يعني avec بدات بان ريجيم elle prenait des soupes هذوك وين ما قعد والو في الجسم ديالها وين الكلى ديالها نشفوا من الماء. الجسم ديالها ما قعد فيه قطره ماء. C'est ce qui a causé l'insuffisance rénale aiguë. وصلت avec des chiffres très élevés d'urée à 4 grammes d'urée où on était obligé de faire 2 séances de dialyse en urgence. Alors une jeune fille de 21 ans اللي كانت بصحتها لاباس عليها à cause d'un régime elle a tout perdu. Elle prenait des quantités énormes de tisane, des quantités énormes des médicaments qui provoquent des diarrhées. Donc ça a provoqué chez elle des diarrhées. خدت même des gélules تاع البول باش تبول sans arrêt. Et les tisanes chinoises et les soupes هادو اللي يتباعوا c'est une catastrophe. Les soupes هادو c'est une catastrophe. Les tisanes اللي يتباعوا et à gauche à droite بلا ما يستشيروا الطبيب etc. هذا مثال يعني. نعطيك مثال آخر. toujours chez les jeunes parce راهم وصلت لهاد l'insuffisance rénale بكري كنا نسمعوا في l'insuffisance rénale chronique chez les vieux parce que كبروا parce que le vieillissement rénal etc. دوكا راهي ولات ظاهرة عند الشباب هاد l'insuffisance rénale. On a beaucoup de malades في بجاية des jeunes plus que les vieux. دونك نحكي لكم لو كا تاع الشاب هدايا اللي جانا في الصيف اللي فات. un jeune sportif قال في راسو الصيف وجاي je vais me muscler. Donc il a commencé à faire de la musculation. En même temps que la musculation كان ياخذ les boîtes اللي يتباعوا à gauche à droite même في السواق. Les boîtes on appelle ça les boîtes de créatine. Et c'est très mauvais. وهاد لا كرياتين هذه اللي كان ياخذها لا بودر اللي يتباع هاد الهدف تاع لا بودر سي بور سو مسكلي باش يولي مسكلي. يعني وصلاته مالوغوزمون الى المرحله النهائيه لتصفيه الكلى وراهو في لا دياليز. هاد لو جون راهو في لا دياليز راهو يدياليزي 3 خطرات في الاسبوع وربع سوايع الحصه الوحده تاع التصفيه على جال la musculation. قلت لك il a pris des quantités énormes de créatine. كان ياكل 10 كيلو في السمانه de créatine. وهالحاله وين وصلنا يعني كارثه. وانا انا يعني جو لانس ان ابل. هاد لي برودوي اللي يتباعوا بارتو ني كونترول ني ريان دو تو. ما فهمتش
يعني الحالات هذوما يولوا يتبعوا عندكم طبعا يعني طبعا يعني انا قلت لك هذا لو جون حياته راح يقعد هكذا اكزاكتومون بون ان شاء الله هذا لو جون عنده اختو الصغير عليه بعام حبت تتبرع بالكليه ديالها ان شاء الله اون فا ايسيي دو الغريفي ان شاء الله بيانتو في المستشفى بارني عند البروفيسور ريان اون فا ايسيي دو الغريفي ان شاء الله بربي ان شاء الله تنجح العمليه يعني تتبرع بها الاخت ديالو حبت تتبرع بالكليه تتبرع بها لخوها كيفاش تنقص عليه ما يحبسش لا يحبس لا ديال اون فوا كو لو مالاد اي غريفي يعني يقوم بعمليه زرع الكلى يحبس لا دياليز يولي انسان عادي يعني شنو هو يشرب الدواء ديالو فوالا بصح ماشي كاع لي مرض عندهم متبرعين كما يقولوا لا بصح اذا لقيت واحد من العائله يعني اكيد انه راح ممكن يعني هاد لا جون في ثاني قادرين يتبرعوا لها ثاني لا هاد لا جون في الحمد لله ما وصلتش للمرحله النهائيه لتصفيه الدم في السيرفيس دو نيفرولوجي دو دياليز دو بجايا اون لا ريكوبيري قمنا بالادويه يعني اللازمه اون لا ريدراتي اون اريتي هاد لي تريتمون كامل وبالعقل ان موا ابري الكليه ديالها ولات تمشي عادي الحمد لله يعني غوزمون يعني قمنا بالعمليات تري رابيدمون وداويناها تري رابيدمون الحمد لله كاين ايضا دكتور يعني المراحل اللي كاين مراحل عديده انتم تلحقوا المراحل تصفيه الدم والغسيل نعم هذه وشنو هي المراحل اللي تقوم عليها كاين مراحل كثيره كاين اللي يكون عنده قصور وقيل خفيف كاين يعني لا سوفيزونس رينال كرونيك هذه قلت لك تبدا من المرض البسيط هو انه وجود بروتينات في البول يعني قادر اللي تكون عنده حاجه خفيفه يبرى منها يبرى كاين ادويه سبيسيال بوغ سا يعني عمره ما يوصل القصور الكلوي دونك ومن بعد تبدا لانسوفيزونس رينال كرونيك l'insuffisance rénale chronique débutante, modérée, sévère et terminale. يعني كاين مراحل عديدة وحنايا يعني عندنا وسائل وأدوية نقوموا بها باش on retarde le maximum. C'est-à-dire au lieu يوصل لمرحلة تصفية الدم في عامين حنا نعطوا لهم بعض الأدوية ونتبعوهم في لا كونسلطاسيون باش au lieu يوصل في عامين il va prendre 20 ans باش يوصل للمرحلة النهائية تاع تصفيه الكلى ان شاء الله ايضا كاين كيما هذه الاخت اللي راح تبرع لخوها بالكليه ديالها نعم راح تقعد عايشه هي بكليه واحده ما كان حتى يعني مشكل ما يشكلش عليها هذاك ولا تاع شيء الجسم كامل ولا شيء والو عادي تعيش عادي عندنا دي مالاد انا كنت هنايا قريت عند البروفيسور ريان في مصلحه بارني عندنا دي ماما عندنا دي فخير اي سور عطاو الكلا لا فامي ديالهم راهم عايشين اكثر من 20 سنه الان ما كان حتى مشكل الحمد لله ايضا ننتقلوا ثاني دكتور لحصه الكلى لي كايو اللي لقاوهم فليغا نعم سا سي اون عندهم علاقه بالفشل راح ديجا هاد لي كايو اللي لقاوهم راح يؤدوا الى غارمون بيان ما باليش انا نتوما كيفاش تشوفوا الحالات هذوما يلحقوا ثاني القصور الكلوي نعم ليتياز غينال يعني وجود الحجر في الكلى هذا مرض كثير موجود في الجزائر يعني طبعا كاين حالات اللي يعني لو مالاد كي ني با سويفي qui n'est pas suivi chez le néphrologue ou là chez l'urologue à cause de cette lithiase يعني يقدر يوصل طبعا للمرحله النهائيه تاع المرض يعني القصور الكلوي وتصفيه يعني شوف في البدايه هذا المرض راح يبدا باوجاع دي دولور الاعراض ديالو يعني ينوض من المكان ديالو la douleur elle est intense. On appelle ça la douleur de type colique néphrétique. C'est une colique néphrétique qui est très intense. يعني ألم حاد ودي فوا ميم بلي انتي انفلاماتوار ما نقدروش نداويو هذا المرض ون اوبليجي دو ميتر دونك دي زونتالجيك تري فور كيما لا مورفين ولا الى اخره. دونك هادو الحجر يوجعوا بزاف سورتو كيكونوا في لي تيو تاع المسالك البوليه. نعم وكي توجه لكم يعني في هذيك الحاله يتوجه لكم المريض كيفاش راح تقوموا انتم يعني نقوموا بتحاليل عاده ما يقولوا له غير شرب الماء لا احنا نقوموا بتحاليل نقوموا بالايكوغرافي بيان سور نديروا لي زيكوغرافي نقوموا بتحاليل نشوفوا اسكي يا اون انفيكسيون اون جينيرال باسكو كانت يا اون ليتياز يا اون انفيكسيون اسوسيي اسكي كاين اون فييفر ما كاينش اون فييفر اون جينيرال كانت يا اون فييفر اون هوسبيتاليز لو مالاد الى اخره. كاين دي كوندويت ا تونير en fait
وكي تكون مثلا la douleur hyperalgique on est obligé d'hospitaliser le malade et de faire les traitements adéquats. والمريض اي وين راح يلحق معاكم؟ يعني دي فوا وين هذوك لي دولور ومن بعد يحبسوا له ومن بعد نبعثوه عند الجراح. الجراح يعني مسالك البوليه اليورولوج. وعلى لا كامل راح لا ماشي كامل. كاين حالات وين لازم يدخل الجراح باش ينحي هذيك الحجره، وكاين حالات كثيره وين لو مالاد يليمين هذيك الحجره، يعني يليمين وحده الحجره ويتهنى من المرض هذايا. نعم. ايضا نشوفوا انه الالتهابات كاين ليزانفيكسيون. نعم التهابات كاين كثار ليزانفيكسيون يورينير هادو، وهاد ليزانفيكسيون يورينير هادو لي بيلونيفريت هم يقدروا يوصلوا جوستومون لا دياليز، يقدر يوصلوا افيك اون انفيكسيون. كاين حالات على بالك كاين ناس عايشين في الجبال في الدشور مساكن ما عندهمش دي ميدسان، الوغ مثلا يقول لك يحرقوا البول مثلا ما يتقلقش، يقول لك سافا بارتير، يقول لك سافا بارتير ما يروحش ميم با يشوف طبيب. Et puis ça s'aggrave. De l'infection urinaire simple, tous les pyélonéphrite, ou la pyélonéphrite récidivante, les infections à répétition, يقدروا يوصلوا الحالات القصور الكلوي. Alors je dis, si vous avez une brûlure mictionnelle, si vous avez de la fièvre, il faut consulter rapidement un médecin. يعني لقاو الاعراض هذه مدخله ما بيناتهم صافي لازم. Il faut consulter rapidement un médecin. Il faut consulter parce que ça peut s'aggraver donc avec perturbation de la fonction rénale. نعم. وثاني كيما كنا نقولوا على حصى الكلى هذا الحجر هذوما اللي يجوا فيها، وشنو هي يعني الاعراض اللي راح تبان لكم؟ يعني اعراض بدائيه قبل ما يلحق لكم ديجا المرض، يكون هو في المزيج ديالو ماشي يشوف تغير في لون البول ديالو. ما كان حتى تغير، يجي لو مالاد يروح مباشره لي زورجانس بلا دولور انتونس. صافي ما يعرفهاش ما يقدرش يعرف الحصى الكلى، ماشي كيما لانسوفيزانس رينال. نقدروا لانسوفيزانس رينال كرونيك نقدروا يعني نشخصوا المرض على افونس. Contrairement à la lithiase, où elle dit subitement, elle est brutale, elle est aiguë, c'est une urgence. نعم صافي. ما انا كنت على بالي يكون عنده غثيان، يكون عنده ابار هذيك لا دولور هذيك، يكون عنده يتغير لون البول ديالو. اون جينيرال ماشي شرط مي كاين دي كا وين يكون عنده حريق البول، يعني الى دي ديفيكولتي ا يوريني، يعني يبول ديفيسيلمون الى اخره. دونك هذه في حالات خاصه فقط. نعم في حالات خاصه. انه بون الكلى كاين ايضا الحصى اللي نلقاوها في المراره ثاني. نعم هذوك ما عندكمش دخل بها. ما عندناش دخل بها. باغ كونطخ راني حاب نتكلم على حاجه، باسكو تكلمنا على القصور الكلوي والاسباب تاع القصور الكلوي لانسوفيسانس رينال. كاين واحد السبه راهي منتشره عندنا هنايا، هو اخذ الادويه كيما لي زونتي انفلاماتوار ا فورت دوز بصفه يعني اكزاجيري. نعطيك مثال، اون فيي الا دي روماتيزم، مرأة كبيره عندها دي روماتيزم، تروح تشوف اخصائي في المفاصل في الروماتيزم، الوغ يروح يعطي لها الدواء تاع لا دولور، يعطي لها دي فولتارين مثلا ولا دو فيلدان دي زونتي انفلاماتوار مده 5 ايام مثلا. الوغ هذيك العجوزه ولا هذاك لو فيو هذاك يحس روحو مليح، يعني هذاك السطر او نيفو في العظام ديالو، يعني في الركبه ديالو ولا في لي زارتيكولاسيون ديالو، يعني نقصو بزاف. الوغ واش يدير؟ مي عاود تولي للطبيب، كيسكي في؟ يروح مباشره للفارماسيان، هيا يقول له اعطي لي اون بواط دو فولتارين، 2 بواط دو فولتارين، ويقعد هذاك المريض ياخذ لي زانجيكسيون هذوك تاع فولتارين تاع لي زونتي انفلاماتوار، ياخذهم مده طويله بلا ما يستشير الطبيب. وهاد لي زونتي انفلاماتوار راح يؤدوا مباشره الى مرض القصور الكلوي. ils vont aboutir à l'insuffisance rénale chronique. On a beaucoup de cas et c'est pour ça on dit aux pharmaciens il faut pas donner d'anti-inflammatoires comme ça, des médicaments à tort et à travers aux malades, ça peut causer des dégâts. هذا c'est un message que je lance. يعني
On a eu beaucoup de cas هذو تاع لي فيي هذوك كي برين دي زانتي انفلاماتوار تقول لك انا طبيب عطاني 5 ايام بصح تالمون لقيت روحي بلي زانتي انفلاماتوار خص طرح حبس لي عدت ناخذهم يعني كل يوم عدت ناخذ لي زانتي انفلاماتوار كل يوم يعني سي دي كالمون مده 6 شهور وهي تاخذ كل يوم اون انجكسيون دو فالدان مثلا ولا دو فولتارين ولا الى اخره. دونك وصلت يعني للمرحله الاخيره للقصور الكلوي مالوغوزمون. يعني هذاك شتي بلي مدام هاد القصور الكلوي نقدروا نيفيتيوه دون بليزيور كا. يعني حكيت لك لو كا دو لا فيي، حكيت لك لو كا دو جون كي بران لو لي بور سو مسكلي، حكيت لك لو كا دو لا جون في تاع الريجيم اللي ادى بها الى يعني الى ما يحمد عقباه كما يقولوا الى اخره. بلوس وقلت لك احسن طريقه يعني باش نوصلوا يعني باش ما نوصلوش للقصور الكلوي هو كونسلتي ميدسان فير ان اكزامان تري سامبل. قلت لك يكوت دينا اون بون دو لات urinaire ça coûte rien. Un bilan rénal tous les 6 mois ça coûte rien. Ça coûte 200 dinars un bilan rénal. Une urée sanguine, une créatinine sanguine, prise de tension, ça coûte rien du tout. Et un diabétique حالة خاصة برك c'est le diabétique. Le diabétique doit contrôler ses reins chaque 3 mois. Parce que le diabète كل 3 شهور لازم يكونترولي لي reins ديالو. Il doit faire sa microalbuminurie, il doit faire sa protéinurie, son urée sanguine, sa créatinine, etc. نعم. Voilà. شوفوا انه الوقايه راهي كثيره قادرين مهمة عندهم جدا. بزاف مهمة تاع الوقايه جدا. اللي يقدروا نقدروا نيفيتيو 80% تاع الحالات بالوقايه فقط. وراح يخففوا عليكم انتم ثاني يعني طبعا. العواقب اللي راح يلحقوا عليها. نعم. ننتقلوا ايضا دكتور انتم زراعه الكلى. زراعه الكلى نعم. واش تقدر تقول لنا على هذا يعني في هنا في الجزائر بالذات يعني وين يلحقها ديجا؟ وين يلحقها راهي تمشي بالعقل. كاين دي سيرفيس اللي راهم يديروا بزرع الكلى. انتم عندكم تما في بجايه لا ما انا با لي مويان بور لو مومون. سي ان نوفو سي اتش او يعني مستشفى جامعي جديد بصح رانا رايحين ليه ان شاء الله. يعني بفضل المدير العام تاع المستشفى الجامعي اللي بجايه راح ان شاء الله نقوموا بمشروع تاع زرعه الكلى افيك لو باريناج. يعاونونا جماعه الجي لوبيتال بارني بروفيسور غيان il nous a promis ainsi que professeur حموش ils nous ont promis باش يعني يعاونونا باش نبداو زرع الكلى. ماهيش عمليه سهله يعني لازم امكانيات كبيره. احنا في الجي راهم يقوموا بالعمليه بالعقل ماشي حاجه كبيره. يعني عندك بني مسوس، عندك لوبيتال بارني اوسي، هادو هما لي دو سونتر يعني في الجي راهم يقوموا حاليا بعمليه زرع الكلى. بروفيسور بيناباجي في بني مسوس وبروفيسور غيان في بارني. نعم. هادو هما. واش تقدر تقول يعني لوين يلحق وشنو هو لو كا ديجا اللي يلحق له المريض باش يتوجه يعني يلحق المرحله زراعه الكلى ابار زعما كيما قلنا هذايا اللي عنده اللي ولادو كاين هذا هو القصور الكلوي. القصور الكلوي يعني نقدروا نقولوا باللي شاك مرض هكا يكون عنده قصور كلوي تبرعوا له كلى يولي عادي يعني شخص يولي عادي ما يوليش يدير لا دياليز ما يوليش عنده ديفيكولتي لا يولي انسان عادي با بروبليم يرجع لحياته الطبيعيه برك يشرب الدواء ديالو باسكو كاين دواء سبيسيال لازم يشربوا المريض مور ما يقوم عمليه زرع الكلى. بعدها اكيد انه راح يتوقف على شرب الدواء لو طون اللي يعاود يرجع لو ريتم ديالو. لون جينيرال الدواء تاع مور ما يقوم بعمليه زرع الكلى الدواء هذا يكون افي. الدواء افي هذا الدواء يسمح باش ما يكونش لو روجي فوالا تاع الكلى هذيك. نعم. عندك دي بوين دكتور تزيد تضيفهم لنا؟ هذه هي انا جو لونس ان ابيل او كوليغ يعني ميدسان جينيراليتي اكسيتيرا دو يعني d'envoyer le malade qui présente un problème rénal au début de la maladie. ما يخلوش يعني المريض حتى اللي يوصل المرحله النهائيه تاع القصور الكلوي باش يبعثوه لمصلحه الكلى. احنا ماذا بينا اون ريسوا لو مالاد في لو بروميير ستاد كيما قلت لك في لو ستاد دو لا ميكروالبومينوري باش نقدروا نتبعوا المرض يعني باش نيفيتيو لو ماكسيموم باش ما يوصلش لا دياليز والامراض يعني المرحله الاخيره تاع لا دياليز.
Voilà. Où je lance un appel aussi aux malades, c'est-à-dire les malades diabétiques, les malades hypertendus, لازم يكون عندهم un suivi ماشي غير عند الكارديولوج ولا عند le diabétologue، لازم يكون le suivi حتى عندنا un diabétique لازم تكون عنده systématiquement une consultation de néphrologie كيما عنده la consultation عند لو ديابيتولوج ديالو لازم تكون عنده لا كونسلطاسيون عند لو نيفرولوج ديالو مهم جدا ان شاء الله. دكتور قبل ما نختموا برك كاين كثير من الناس انه هاد حصى الكلى ولا هاد الاحجار اللي يلقاوهم ولا بعيد عليها بومب هادو ما بدات يقولوا انه تشرب بالماء كما طرقنا من قبل ليها تشرب بالماء تهبط لك هذيك الحجره ولا يفيدوك هكا يقولوا لك يقولوا سمعنا باللي كاين الماء سبيسيال كسر الحجر يقولوا له سي سا سي سكون يقول لك يفتهم ومن بعد يخرج مع البول هذا. وي سي بوسيبل سي يا يو دي كا هكذايا. Mais moi, je sais pas, il n'y a pas de preuve scientifique pour ça. Par contre, il faut éviter l'eau du robinet. Pour les malades qui ont des lithiases, il faut prendre par exemple de l'eau minérale. Et on conseille aux malades qui ont des calculs de prendre de l'eau de Vichy. L'eau alcanilisée, c'est l'eau Vichy. Ça permet de diminuer l'acidité de l'urine. Voilà. نعم. هذه هي يعني نقدروا نقولوا الشائعات اللي راهي تدور درك على ممكن يعني ممكن حتى يقول لك اشرب الماء تلقوه كل دقيقه يشرب في الماء. ممكن لا الماء اوبليجي لازم يشرب مي با فورسيمون با فورسيمون الماء هذاك سبيسيال يقول لك كيف عليه تلمسان كاين واحد الماء سبيسيال واحد يقول لك كيف عليه مسيله كاين واحد الماء سبيسيال ممكن كتبيد ربي exactement ممكن c'est un eau spécial mais c'est vrai que les malades qui ont des lithiases une fois que la douleur راحت on leur conseille de prendre beaucoup d'eau باش هذوك الحجر يحبطوا. Voilà. داكور ان شاء الله تكون صحت لهم المعلومه ان شاء الله. دكتور ميرسي بوكو بلا مزيان سيتي ان بليزير. الله يسلمك. الشرف ان شاء الله سيتي ان بليزير. الله يسلمك. ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو معك في اعداد قادمه باذن الله. انتم مشاهدينا ان شاء الله تكونوا استفدتوا من دكتور زياني مولود اختصاصي في امراض الكلى رئيس مصلحه الكلى وتصفيه الدم بالمستشفى المركز الاستشفائي لولايه الجامعي لبجايه. انتم مشاهدينا اذا كان عندكم اي استفسار عندكم رقم الهاتف راهو يظهر امامكم اسفل الشاشه اطرحوا علينا استفساراتكم وراح يكون دكتور زياني مولود حاضر معنا في اعداد اخرى ان شاء الله نتلاقاو في اعداد اخرى. الى الاسبوع القادم. سلام. الى اللقاء.